أجرى المنتخب المغربي حصة تدريبية تخريبية لآمال الجالية العراقية المقيمة بدولة هوكستان الضاربة، حيث قام بإرسال قطط بلاد الرافدين إلى مطار بغداد الدولي. المغرب استفزته أوكرانيا، فأفرغ كل غضبه على منتخب العراق الذي كان في أقصى حالات البؤس الكروي، فلاعبوه كانوا مثل دمى مصنوعة من القش، لا روح فيهم ولا اندفاع، مرهقين جدا وكأنهم جاءوا إلى الأولمبياد مباشرة بعد كرنفال اللطم الحسيني المرهق. الزلزولي حدث له شيء أشبه بالانبعاث من جديد، فبعدما كان في السابق يرسل كرات نحو الغيوم ونحو بني ملال، أصبح يسكنها في الشباك بحب ودلال. صحيح أنه لاعب تائه في الملعب يصطدم بالحكام ويركض برأسه المطأطأ مخلفا الكرة وراءه، وكأنه يفتش عن درهم سقطت منه سهوا، إلا أنه توهج في المباراة الأخيرة، صنع هدفا وسجل آخر ليوقف أنفاس المنتقدين وأفواه الساخرين، مدشنا أغنيته الجديدة: زلزال البنينة قاع ما حشنت بينا، زلزال البنينة قاع ما حشنت بينا. بينما هذا اللاعب المجهول غير الموهوب للأسف الشديد تلبسه شبح صيري بنسخته الجوجوشية،